بسم الله ما شاء الله تبارك الله الرحمن. تصيد اليوم كام؟ اليوم 11/1/2025. بسم الله ما شاء الله مع النوسة ابو فارس والنوسة ابو عقاب. بسم الله ما شاء الله. ارفع خلكم مع ابو يحيى يا جماعه. بسم الله ما شاء الله. شفت تبارك الرحمن. شفت القياس يا ابو يحيى؟ تسلم ابو فارس. وما يقصر مع اي واحد ما يقصر. يعطيكم اي البركة. والله الله يعطيك بيض والله يا ابو يحيى، جبت لنا مكان طيب وفعلا كل ما نطلع وياك ما شاء الله تبارك الرحمن صيدنا طيب. الله يرزقك. الله يطول الجميع. تسلم. يلا حنقطها بحر. انا قلت طلعة سريعة يا شباب. بسم الله ما شاء الله. ربنا يرزق الجميع ويوفق الجميع مع ابو يحيى يا شباب.